احسن طريقه باش تعرف الانسان واش كيكذب عليك ولا لا وتحصلو الا كان كيكذب، طريقه سهلة مهله. غتعطيني ودنيك وغتتبع معايا مزيان. الانسان الدماغ ديالو فيه واحد القشرة دماغية اللي كتسمى le cortex cérébral. هاد le cortex cérébral كيكون haut، bas، gauche et droit، يعني القشرة الدماغية العليا والسفلى، اليمنى واليسرى. هاد القشرة الدماغية عندها واحد العلاقة بهاد النظرية اللي غادي نتكلم عليها ديال la théorie VACO. La théorie VACO هو le visuel، V ديال البصري، A auditif ديال السمعي، K kinesthésique ديال الحركي، و O olfactif ديال الشمي. هاد النظرية هي اللي حنا غادي ناخدو باش نحصلوا الانسان واش كيكذب ولا لا، وغادي نركزوا على la théorie VACO، يعني V ديال visuel واللي هو البصري. وهنا عندكم واحد الاسئلة سهلة مهله باش تحصل الانسان واش كيكذب عليك ولا لا. السؤال الاول هو كتسولو واش كيكتب باليمين او لا بالشمال، يعني الانسان واش هو ايمن او ايسر. ومن هنا غادي نعرفوا واش كيتحكم le cortex cérébral droit في الكذب او لا le cortex cérébral gauche هو اللي كيتحكم في الكذب. كيف ذلك؟ فاش غادي تسول الانسان وغادي تشوف فيه في عينيه اللي هي، وكنعاود نركز عليها ديما، كتشوف الانسان في عينيه، غادي تسولو واش كيكتب باليمين او لا بالشمال، يعني هو ايمن او لا ايسر، وغادي يجاوبك. وهنا فاش غادي يجاوبك وغادي يقول لك انا كنكتب باليمين، automatiquement عينيه غادي يمشيو لليمين او لا غادي يمشيو لليسر، يعني الانسان كيقول لك الحقيقة. وهنا كتعلق بالسؤال الثاني. السؤال الثاني اللي هو كتسولو على شي حاجة اللي ماضي او لا شي حاجة اللي مؤكدة او لا شي حاجة اللي بحال سؤال بلاغي، يعني يقين وانت عارف الجواب. بحال دابا الا كنتي عارفو بان مشى في الصباح للقهوة، فغادي تسول وغادي تقول ليه واش فعلا ولا واش مشيتي للقهوة الصباح، هو غادي يقول لك كنت في القهوة. فاش غادي يجاوبك automatiquement عاوتاني غادي يشوف مثلا في اليمين الا كان فعلا مشى للقهوة. وهنا الا بغيتي تزيد تعطيه اسئلة اخرى باش تزيد تاكد ديال شنو تفطرتي مثلا الصباح، غيقول لك وفطرت، وغيبدا كيتفكر، يعني كيشوف شي حاجة اللي كاينه مؤكدة يقينية او لا ماضيه، وغادي يقول لك فطرت بهادي وبهادي وبهادي، او لا واش خرجتي لهاد البلاصة، ايه خرجت لهاد البلاصة وتلاقيت مع فلان وهذا، يعني كيبدا كيشوف داكشي اللي كيتفكر. وتقدروا تعطيو اسئلة متنوعة في هاد الحاجة. ومن بعد كيجي السؤال الثالث اللي هو السؤال ديال الكذب. وهنا غادي باش تعرفوا واش كيكذب ولا لا، بما ان حسب السؤال الاول والسؤال الثاني نستنتج في السؤال الثالث واش غادي يكذب ولا لا. واش غادي فاش غادي تسولو مثلا وغادي تقول ليه واش تلاقيتي مع فلان، وغادي يقول لك لا ما تلاقيتش معاه، هو راه تلاقى معاه، غادي يشوف في الجهة المعاكسة وغادي يحاول يخترع شي حاجة اللي هي ما كايناش في الاصل، وغادي يبدا كيخترع فيها وكيشوف وكيحاول يقلب على شي حاجة اللي ما شافهاش، ماشي مؤكدة وماشي يقينية. فهمتوا؟ يلا شكون اللي كيكذب عليكم دابا؟